بارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد، يا ربي بلغه الوسيلة. يا ربي صل على محمد، يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي صل على محمد، يا ربي وارضى عن الصحابة. يا ربي صل على محمد، يا ربي وارضى عن السلالة. يا ربي صل على محمد، يا ربي وارضى عن المشايخ. يا ربي صل على محمد، يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد، يا ربي وارحمنا جميعا. يا ربي صل على محمد، يا ربي وارحم كل مسلم. صل على محمد، يا ربي واغفر لكل مذنب. يا ربي صل على محمد، يا ربي لا تقطع رجانا. يا ربي
في وقفك كل موعدي يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب البيث الورث المليء السالب عالم الكائن والبعين والزائل والذاهب يسبح الآفل والماعل والطارئ والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذاعب يضرب بأدله الساكن ويسكن ببدله الضارب. لا إله إلا الله. حكيم نجر بدعي كمي والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب خلق مخا وعجما وعدودا ورقا ولحما وجلدا وشعرا بنجم معتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين صلب وترعيب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى السماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من داعب هل من طالب حاجة تعني له المطالب. فلرعيت الخدام كياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواقب والقوم بين نادم وتعب وخائف لنفسه يعاتب وبك من الذنوب إليه هارب
فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النار ديون الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو غائب. لا إله إلا الله فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور النبي محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يعلق آدم من الطين اللازم ورد فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وعجل الأسفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه.